زيد عينيا، زيد. ما نشوف. 80. ها؟ 80. خلينا نشوف. ديال والله كان. طيب يا سيدي، حاسب. خلي خلي الراجل لك تبلدي فيه مسكين ومش قادر. يا والله شحال صغير. شحال شباب. الباب كيف 48 حبه؟ 1 2 3 4 5 6 6 7 72. 1 7. سبحان الله. لا الكرتون مش تاعها. السلام عليكم، مرحبا بكم زبائننا الكرام متتبعينا الافاضل اينما كنتم حيثما وجدتم. امرؤة وعليكم السلام، مساء الخير، ربي يعاونكم، اللهم امين. ال partage، طلعونا live، راه كاين جديد كالعادة والعوايد مع الاميرات العالمية، دائما جديد. طلعونا live نبداو نعطيكم شوية السلعة. طلعوا ال live، طلعوا ال live، هيا امرؤه امرؤه، partage partage، طلعونا ال live نبداو نوريكم شوية السلعة. هيا طلعونا live نبداو نعطيكم شوية السلعة، راه كاين جديد. زيد شوف لي شحال كاين حبه. زيدوا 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 زيدوا. ازدينا ازدين ستة فون في الارض و هذاك 10 حبه. ازدين منين جاك ذاك الموس؟ ازدين ازدين منين جاك ذاك الموس؟ زيد عجبك شوي. بديه. ها؟ OK 15. هيا طلعونا ال live نبداو نعطيكم، نبداو لكم بال gamme هذه، الله يبارك. هاي les gammes تاع service، ربي يبارك. ها عبد النور، ربي يجيب الصور ان شاء الله، ربي يبارك فيك. مساء الخير، مساء النور. هيا مازال ما طلعش live، مازال مازال مازال، راه كاين الخير، كاين الخير، كاين الخير. طلعونا ال live برك، كاين الخير. ربي يوفقكم اصيل سحنون، اللهم امين واياك، ربي يبارك فيك ان شاء الله. بسم الله نبداو لكم بهذه. شوفوا هذه الله يبارك في ال plat هذا، ال plat الصغير هذا. 16 حبه برك. حاجة ما دتلاش بريوه. شوف هذاك 20. هذا كاين هذا الموديل 20000. كاين الكروز تاعو، الكروز تاعو شحال الحاج؟ 25. الكروز تاعو وراه ها كبير شحال؟ هذا اللي 25. هذا 22. ايوا ال plat كبير. كاين هذا في الكروز وراه شحال كاين حبه؟ 16. راهو البرد. ايه ربي يعاونكم مريم بيتول. كاين هذا قلنا 22. ال plat الكبير هذا هاليك، ال plat الكبير تاعو 25. كاين البوله الصغيرة، هاي وين البوله الصغيرة شحال؟ وراه هذه البوله هذيك 18 وهذيك 20. كاينه هذه البوله الصغيرة. طيب عندي واحدة الهيثم. تدي واحدة الهيثم. حبه هذه 18000. كاينه الكبيرة تاعها 20. كاين هذا الكروز، كروز هذا شحال حاجي؟ حاج كروز هذا شحال؟ 20000 الكروز. ها هاي ال gamme هذه، ربي يبارك. ها زيد. كاين هذه 20000 motif gamme واحدة اخرى. ها مازال هو يطلع بالعقل. ربي يجيب الخير للعباد كامل، اللهم امين. 57. مازال ما نقول لهمش الفريات. ايه كاينه هذه، هذه شحال قلت لي الحاج؟ 20 22 25. كاينه هذه 20. كاين الكبير تاعو هذا في الكروز 22. كاين هذو les plats 25. هاولي motif باهي، ربي يبارك. لا لا ما هم غاليين ما والو، والله غير بريات زعما راه moins cher، هذو هما ال moins cher. كاين هذا في ال gris او عاود دخل، هاوليك 22. ها طلعونا live، الله يفتح عليكم، ربي يبارك فيكم. كاين هاليك البوله تاع الشربه في ال gris او تدخلت، هاي ليك. كاين ال plat هذا، ها 60 حبه ال plat هذا ربي يبارك. زيد كاين ال ovale هذا، ال ovale هذا في الكبير. ها كاين ال ovale هذا في الكبير. كابريزا راح، كابريزا توحش مهمتو، راح شوف فيها العيشة، راه العيشة. كاين هذا ربي يحفظ العيشة، امين ان شاء الله امين. عمي جمال. عمي جمال نذيره، إيه نذير نسيناه. ترسلنا. كي يزعف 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 هكذا. هاوليك كاين هذا في ال moyen، هاوليك كاين الكبير، كاين الصغير وكاين ال moyen. زيد كاينه هاليك البوله هذه. كاش واحد اخر. هاليك البوله هذه، الله يبارك. هاي دبر راسك، نجيب عشاء طونكيو. زيد كاينه هذه المدرجه، هاليك. قال لك. هايليك السيكان هذوك يا الاخت، السيكان هذوك راهم تاع l'importation، هذوك راهم كانوا يديروا جملة 180 150. شحال كاينه هذه القصعه ثانية جبناها جديده، هاي ليك. هيك دوك ندير لهم تريز. اللهم امين. مسك الختام، ربي يبارك فيكم، اللهم امين واياك. اللي جاي تعجبك جيبها. هذه شحال؟ ها يجي جيب القرعة قزوز. الحاج قول لي هذه شحال؟ زيد دور حوست على ال prix. زيد كاينه هذه بوله الكبيره، هاي ليك، هذه كبيرة كامل، هاي ليك، الله يبارك. كاينه هذه ال moyen تاعها ثاني، ربي يبارك. 75 100. هاي ليك. زيد وري هذوك، نوري لهم هذيك. هاي حبه ثاني، اسمع. هذه دير لها 75. كاين هذا الكاس هاولي، الله يبارك، هاوليك شوفوا كيف داير، هاو في جديد. اللهم امين، ربي يبارك فيك ان شاء الله. زيد كاين هذا الكاس تاع لاتاي، هاوليك ثاني في جديد، ربي يبارك. كاس تاع لاتاي هذا ب 30,000 برك، الله يبارك، عليه الصلاة والسلام. هاي طلعونا ال live، طلعونا ال live، الله يفتح عليكم، ربي يبارك فيكم. كاين هذا الكاس جديد ب50، فيه les couleurs ثاني. كاينه هذه. كاين البوله تاعو ولا هذه؟ وشنو؟ هذه. شوفوا البوله هذه، ربي يبارك، ب50,000. ب20,000، داك 50,000. البوله هذه راها ب20,000 برك، راها ب20,000 برك. زيد كاين هذا الكاس تاع لاتاي، 30,000، كاس تاع لاتاي 30,000. زيد كاس هذا فيها 6. شحال؟ هذا موديل جديد، هذا اللي مينارك، هاوليك 80,000 فيه 6. والله وعليكم السلام. شنو هي الحاج؟ هذا الكاس قلنا هو ب50,000 فيه 6. زيد بلافور هذا هاوليك، هذا ب50,000، 80,000. زيد هذاك وريته. كاين هذا وريناه عزدين. زيد كاين coupe glace، هذا ال coupe glace هذا ربي يبارك 35، 3 ب35 coupe glace هذا، هاوليك. كاينه هذه شحال الحاج؟ الحاج هذه شحال؟ مزال ما فيهاش، مزال ما لحقتش ليها. وعليكم السلام ورحمة الله. كاين هذا الكاس motif هذا جديد تاع فرنسا، هذا باسك ليمينارك هذا، هاوليك ب6. زيد كاين هذا شحال فيه؟ 6 ب35. هذا ال motif راه 6 ب35، هاوليك هاوليك هذا 6 ب35. زيد كاين هنا الميرامين، الميرامين هذا مازال ما درنالوش ال prix تاعو. هاوليك كاينه صالادي هذه، هاوليك في الميرامين. كاين الكروز هذا، هاوليك ربي يبارك. كاين الطاس هذا ما شاء الله، ان شاء الله خويا عبد النور، ان شاء الله ان شاء الله نشوف انا وكابريزا، راح انا وكابريزا ناخذ صالحه ان شاء الله. كاين هذا سوطاس وشنو عزدين؟ هي دوك نجي نوري لهم هذه برك. كاينه هذه صالادي كولاري كيما هذه، هاي ليك الله يبارك. زيد كاين هذا في الكروز ثاني ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. طلعونا ال live، بارطاجيو احبابكم جوارينكم. كاينه هذه ثاني في البوله كبيرة، كروز غامق هذا ربي يبارك. كاينه هذه تاع هريسه تاع مايونيز تاع عفسه، هاي ليك في الميرامين ثاني. كاينه la louche، هاي عاود دخلت la louche تاع الميرامين، تاع كاين اللي يحوسوا عليها بزاف، هاي ليك. الكاس كولاري وال simple، كاين الابيض وكاين تاع les couleurs. هذا في les couleurs تاعو، هاوليك ب les couleurs تاعو ربي يبارك. كاينه هذه تاع الولاد، هاي وين كاين هذا لافي بال درتو live بكري، رانا مع الماعن، هي رانا في الماعن ورانا. كاين هذا تاع القلب جديد. هاوليك زيد كاين هذا في الميرامين جديد ثاني. زيد ازدين، واش عندك منه؟ كاين هذه تاع المكسرات، هذه ثاني 20,000. هايليك الكاس هذا 10,000 الحبة، ها 10,000 برك. طلعونا ال live، بارطاجونا احبابكم جوارينكم، 10,000 الحبة. زيد كاين هذا motif هاولي تاع لاتاي في الكبير، كاين هذا 30,000 هاوليك. زيد هذا 40,000 تاع ام وليد. شروب 15,000. زيد كاين هذا ال motif 20,000 هاوليك. زيد طلعونا ال live، طلعونا ال live. هام كاين طاوات ثاني، كاين les plats تاع 3 pièces، كاين هذه بوبيطه. شحال؟ افتحنا حبه. اسامه، هذه شحال اسامه؟ شحال هذه؟ 35، 16، 14، 25، 126 برك الهاج، قليله قليله. زيد كاينه هذه 3 pièces، هاي وين غلايه 3 pièces، غلايه 3 pièces، غلايه 3 pièces. هذه شحال؟ هذه شحال؟ 45. هاي كاينه هذه غلايه 3 pièces ب 45,000 برك. كاينه quantité ثاني، ربي يبارك. كاينه هذه الموشتي، سمحوا لي برك، طلعونا ال live برك. توبة الرحمن، ربي يبارك فيك. شحال porte-manger كبار؟ porte-manger كبار مو 65 والصغار 35. هام ليك هذه 35 وهذه كبيرة تاع porte-manger كبيرة أسامة 65 ولا 60؟ porte-manger كبيرة 60,000، 60,000 كبيرة porte-manger. السلعة أسامة. الموشتي هذه شحال؟ هذه الهاج هذيك 120 deux pièces. هذه في الكبيرة، هذه غلاية في الكبيرة، هاي ليك فيها deux pièces 120، طاوة deux pièces، 3 pièces تاعها شحال؟ زيد 120. وهذه الموشتي غلا طاوة ثاني. السلام وسومة وحسن معاملة، ربي يبارك فيك توم الرحمن. هذه شحال قلت لي؟ هذيك 110. هذه 110 3 pièces، هاي ليك في الموشتي. هذيك 45. الله يبارك. هذيك 45 قلت لهم. 35 25. اروح جبد لي حبه ازدين. وهذا 60,000. هذاك 60,000. زيد كاينه هذه هاي ليك غلايه يا عبد دخلت هذه هاي ليك. زيد هذه شحال؟ هذا قلنا 60,000. اجبد لي حبه من هذا، اجبد 3 pièces ازدين. هذا 60,000 3 pièces، هاولي 60,000 برك. الكوكوط هي عاود دخلت الكوكوط. هذه شحال؟ هذه تاع 7 ريتلات. ها وعليكم السلام امين صفصف، امل صفصاف، نسي السلام والسومه. الله يبارك، ربي يبارك فيك. احلام سطيفيه، ربي يقدرك ويعاونكم، اللهم امين. ربي يبارك فيكم انتم ثاني، ربي يحفظكم، ربي يفتح عليكم ان شاء الله. المفيد السكينة هذه friteuse، friteuse شحال؟ friteuse شحال اسامة؟ هاي اللي فيها صغيرة وكبيره. شحال ال friteuse هذه؟ طلعونا ال live، بارطاجونا احبابكم جوارينكم les amis la famille، طلعونا ال live ال maximum live تاع ليكم. شحال؟ شنو ورا ال friteuse؟ راه كاين، شوف كاين 20، شوف كاين ونشوف 22 24. شحال هذا friteuse تحب ديرها كاسرولة؟ friteuse ديرها تاع البطاطا. ها كيما تحب، كيما تحبوا ديروها ديروها. شحال هذه؟ شفنا ال prix تاعها هذه. شوف 120 صغيرة، 120 تبدا 120 130 و150، 120 130 150. عيد الرحمن، ربي يبارك فيك ان شاء الله. هذه 24 في واش فيها هي ال 24؟ 20 22 24. ايه نحاول. شفنا ال 22 تاعها. 22 24. هاي 22. هاي ليك، هاي ليك هكذا 120 130 150. هذا تاع راجل ومرته، هذا راجل ومرته جوج دراري وهذا ربع دراري. ها الله يبارك ان شاء الله. خمسة بزاف يا أسامة. زيد زيد راه كاين جديد في البلاستيك ثاني، كاين البيدون 3 pièces تاع 15,000 عاود دخل. كاين ال comptoir، كاين السلة تاع الخضرة، كاين كلش. كاينه هذه هاوليك بلاستيك، كاين هذا البيدون هاوليك. في ال huit ثمن روات، كاين تاع خمس روات، هاوليك ربي يبارك. ثاني طلعونا الله يبارك، ربي يفتح عليكم، ما شاء الله، مسك الختام، ربي يبارك فيك. كاين هذه اسامه، هذه شحال سله 11 pièces هذه؟ او 280. هاي كاينه هذه السلة 11 pièces 280. كاين بزاف اللي راهم يحوسوا عليها تاع العرايس هذه. كاين المرايات ثاني راهم عاودوا دخلوا في جديد، ربي يبارك. les porte-manger تاع ولاد، les porte-manger تاع ولاد صغار، porte-manger تاع ولاد صغار، porte-manger تاع ولاد صغار. الله خلاصوا يا الاخت، les porte-manger تاع ولاد صغار خلصونا. زيد واش كاين؟ كاين هادو هامليك عندنا. كاين هذا الموديل، كاين هذا الموديل ثاني في جديد، هاوليك ربي يبارك. ها زيد كاين carré plat كروسكا في ال carré، ها كاين في ال rond تاعو، هاوليك الله يبارك. كوكوطا شحال الحاج تاع سبعة ريتلات؟ شحال؟ 390 تاع سبعة، تاع سبعة. مش هاي ستار، مش هاي ستار، هاي ستار مش هاي ستار. كاين motif واحد اخر، هذه تاع 390. كاين هذا ب 28، هذا في الكبير كروس كبير. كاين البوله تاع الشربه تاعو هاي وين في ال noir ثاني، ربي يبارك. المفيد المواعن الميرامين البلاستيك راه كاين بقوه، دوك تسطال السلعة ان شاء الله. غدوه نزيدو نعاودو لكم عليها live باهي، نعاودو لكم live ربي يبارك عليها ان شاء الله. نعتنا لكم شوية السلعة واش كاين واش ما كانش. هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.